ملي تكون درجه الحرارة نازله -4 وتخرجي تضربي دويره في الجرده، كتلقاي الارض مجمده. عرفتوا على برد عندنا كيفاش داير؟ ناري. اليوم صبحة، هذا ثاني نهار كنمونطي هذا الفيديو. اليوم صباح عندنا -6 وغتوصل -7. vraiment واحد البرد ما عمرني صراحة ما شفتو في المانيا. كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ البارح ضربت الدويره، مشيت وكلت البطيطات والسمكات اللي مولفه كنوكل. كاينه واحد البركة في هذه البلاصة هادي وفيها فيها البط والسمك مع تقريبا قريبه ليا البلاصة فين كنت كنقرا، وكنت مولفه ديما كندي ماكله كنمشي نبقى نوكلهم. فانايا حيت ساليت صافي، شديت الارض كما تيقولوا، فتوحشتهم البارح ومشيت هزيت الماكلة ومشيت خرجت في داك البرد. ناري على برد، ناري على برد، عرفتي ما نعاودش ليكم اش كتعاودوا. ça va؟ لاباس عليكم؟ قلت نضرب دويره نصور شويه، كتجي شوية قاصحة ملي يلاه كتخرجي كيضربك داك البرد، كتقولي ناري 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 نرجع للدار حسن ليا، نرجع تحت المانطه وندفى ونتفرج في شي فيلم حسن ليا من هاد الخرجه. ساعتين هي كتبداي تمشاي، ما شاء الله الناس خارجين واخا كاين داك البرد وسميتو، والله الا الناس خارجين، اللي مخرجين الكلاب ديالهم حاشاكم، اللي خارجين غير كيتمشاو. صافي وكلت السمكات والبطيطات وقلت راه نجي نضرب دويره في هاد البلاصة هادي. صراحة زوينة بزاف، كبيرة، فيها جوج بركات مائية، فيها واحد البرج، فيها المهم فيها بلايص زوينين تقدر تمشى ولا تكونسونطرا ولا ديفولا باش تجلس مع راسك شوية. صراحة بلا كذوب تمشي لهاد البلاصة، غير هي الجو ما خدامش، ولكن مزيان الواحد يخرج في كلتا الاحوال، في البرد وفي الصيف وفي الشتاء. ومن هادشي كامل انا غير بغيت نطلع عليكم، انا عارفه غير داويه خاوية، والله الا انا عارفه راسي غير داويه خاوية. انا قلت غير ندير عليكم واحد الطله، لان صراحة vraiment انا دابا فاش ساليت القراية وساليت ال formation ديالي وساليت ال Praktikum ديالي، جيت بغيت نجلس نطلع القناة لقيت الارباح مشاو منا. السوايع نزلوا ليها بزاف بزاف صراحة بلا كذوب، وصافي مات ليها الحوت كما تنقولوا. قلت ارا ندير واحد الفيديو صغير، مرة نطلع لكم مرة تسمعوا صوتي، هذا الى شي حد توحش صوتي. اما الا صافي ما عندي ما نقول، هادشي اللي كاين. L'essentiel انكم تكونوا على خير وبخير، وتكونوا في صحة جيدة، تكونوا خرجتوا ل 2023 في احسن الاحوال، واستقبلتوا 2024 بكل فرح وبكل طموح وبكل اراده وعزيمة. واهم حاجة تكون الصحة والسلامة، هذه هي اهم حاجة. عرفتوا هاد البلاصة هادي كيكونوا هنايا واحد بحال القوارب، ولكن هي كتخدم بالرجل، كتركبيها وكتدخلي هنايا كتضربي دويره في هاد البلاصة هادي، ولكن من قوت ما كاين البرد محيدين وما عرفتش فين حطوهم. اما ال normal هنا كاين واحد الكيوسك كاين كيبيع داكشي د العصيرات وداك التخربيق، والجو تيكون صراحة زوين بزاف في الربيع وسميتو، ولكن حتى دابا والله حتى زوين، surtout ان الدنيا خاوية كتصفر. دابا غنقولي دخلت عليكم بالله واش غتخرجوا في بلاصة بحال هكا خاوية كتصفر بحال هكا في شي بلاصة واحدة اخرى بلا ما نحدد. انا بعدا ما نقدرش. عرفتي هنايا تخرج بلاصة خاوية، غابه، حديقة، يعني اي حاجة، vraiment كتخرج مرتاح وسبحان الله العظيم عارف راسك مأمن والله، يعني ما كاينش اللي يهضر معاك، ما كاينش اللي يعبرك، ما كاينش اللي يتسوق ليك. هازه تليفونك وكدوري وكتصوري وكتقوليش دابا يطير ليا من هنا. انتم واخا كرا الشمس راه بارقة، ولكن بارقة مع الثلج. شوفوا الارض كيفاش دايرة، شوفوا الثلج كيفاش داير، شوفوا قلتي جاية تشكي علينا وجاية سميتو مصدع لنا راسنا غابره شحال هادي، وفي الاخر جايبه لنا فيديو داويه خاوية. والله الا صداع الراس واش خلى هذاك. المهم من هادشي كامل كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير، تهلاو ليا في روسكم، والى فيديو.